شنو هذه؟ هذا من التدافع اللي صار عند باب الاستاد للمنصه، هالمسافه هذه يمكن ما فيها 20 متر. انا ابوك ومخباتي. ابوك وين راح؟ قعدت على الكرسي بعد تقريبا نص ساعة من التدافع والامر اللي صار. لما قعدت على الكرسي سويت كذي ولا ماكو ابوك. طالعت المخبات ولا موس موس. قلوا له الحكي يراجع كلامه وصفه وما يسقطنا اتهامه، بس انت انبقت مو هاي عمان، خليجك كله عاود بالسلامة. صبولك صواني بقد الكويت وفوقاها الإبل هو وسنامه. احنا اولاد المعزبين، العراق ابونا وخلفته كلهم نشامه. ابونا وخلفته كلهم نشامه. الفخامة.